يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان نفحني منك بنفحة خير تغنيني بها عمن سواك إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا نصر من الله وفتح قريب اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما تريد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد كما أنت أهله فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله بسم الله الرحمن الرحيم يا حليم يا عليم يا علي يا عظيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يؤتي الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله الخير كله بيد الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما منا من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله ولا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا واثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا
بسم الله والحمد لله محمد رسول الله لا قوة إلا بالله بسم الله على أهلي ومالي بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي بسم الله خير الأسماء بسم الله رب الأرض والسماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء بسم الله افتتحت وعلى الله توكلت لا قوة إلا بالله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله العلي العظيم تبارك الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ورب الأرضين وما بينهما والحمد لله رب العالمين عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك اجعلني في جوارك من شر كل ذي شر ومن شر الشيطان الرجيم إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا وكفى بربك هاديا ونصيرا وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا صلى الله على النبي محمد صلى الله على محمد النبي الأمي صلى الله على النبي محمد وسلم اللهم صل على محمد وآله ألف ألف مرة اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد اللهم صل على محمد كما هو أهله ومستحقه اللهم صل على محمد صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة دائمة بدوامك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أفضل صلواتك عدد معلوماتك الحمد لله على كل حال وصلى الله على محمد وعلى أهل بيته اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا مبدئ يا معيد يا فعال لما تريد يا ذا العزة التي لا ترام والملك الذي لا يضام يا من على نوره يركان عرشه يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني إنك على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا عظيم يا الله يا لطيف يا الله يا صمد يا الله يا حليم يا الله يا خبير يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا مذل يا الله يا عدل يا الله يا خافض يا الله يا قابض يا الله يا فتاح يا الله يا قهار يا الله بحق إياك نعبد وإياك نستعين الله لا إله إلا هو
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عظيم يا الله يا لطيف يا الله يا صمد يا الله يا حليم يا الله يا خبير يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا مذل يا الله يا عدل يا الله يا خافض يا الله يا
قابض يا الله، يا فتاح يا الله، يا قهار يا الله، بحق إياك نعبد وإياك نستعين. الله لا إله إلا هو. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ودود يا ودود يا ودود، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. قل هو الله أحد، يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا ربي، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد، يا رحيم يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك يا أرحم الراحمين. يا الله يا سميع يا عليم، يا سريع الحساب، يا واسع يا عدل يا عظيم، يا متعالي يا عزيز، يا غفور يا باعث يا فعالا لما يريد، يا رافع يا معيد، يا مانع يا نافع، يا جامع يا بديع. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا غفور، يا رحيم يا حنان يا منان، يا ديان يا سبحان. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم لك الحمد كما أنت أهله،
فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني ضعيف فقو في رضاك ضعفي، وخذ إلى الخير بناصيتي، واجعل الإسلام منتهى رضا. اللهم إني ضعيف فقوني، وإني ذليل فأعزني، وإني فقير فأغنني يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا قهار إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا ناصر إلا أنت، ولك الحمد.